بسم الله الرحمن الرحيم. أنا محمد إبراهيم الهر من مركز سرمين، متطوع في فريق الدفاع المدني سرمين، مواليد 1992، متزوج، الحمد لله رب العالمين ما رزقني أولاد، الحمد لله رب العالمين. أنا أعمل على إطفاء وبحث وإنقاذ للناس العالقين تحت الأنقاض، وأصبت أكثر من مرة وأنا في عملي. وامبارحة بيوم خميس 29/9/2016 قام الطيران الروسي بإلقاء أكثر من غارة على محافظة إدلب، وتوجهنا بفريق 5 عناصر مباشرة إلى المحافظة. وأول ما باشرنا بعملنا هو أخمدنا الحريق، كان في حريق ليبي وأخمدناه، تم السيطرة عليه. ثم من بعد الحريق عملنا على امرأة وطفلتين تحت الأنقاض، تحت طابقين. أول ما بحثنا سألنا بعد بحث طويل سألنا المدني وهو أبوه الأطفال كانوا موجودة هناك، ودلنا. أول ما بحثنا لقينا المرأة اللي كانت تحت الركام طويل ما في غير وجهها مبين. عملنا أكثر من ساعة ونص لطالعناها من تحت الأنقاض، من بعد جهد كبير الفضل لله والحمد لله رب العالمين. وبعد ما طلعناها اتجهنا على أطفالها اللي كانوا موجودين تحت غرفة تقريبا 20 متر مربع، وهي يعني تحت ركام، تحت صبتين. الحمد لله رب العالمين حفرنا في نص الغرفة تقريبا مساحة نص متر، نص متر، نص متر، ونزلنا لنبحث على الطفلة. كنا فريق، كمان بوجه شكر لصالح أغا وعبد الخليل اللي كانوا عم يشتغلوا معنا، وفي أكثر من أخ كمان كانوا عم يساعدونا في هذا العمل. الطفلة اللي ما بتتجاوز 30 أو 40 يوم تقريبا، الحمد لله رب العالمين على قيد الحياة. يعني أول نحن ما شفنا الطفلة وطفلي ساعتين تقريبا، ساعتين أو ساعتين ونص تحت الأنقاض، والحمد لله رب العالمين يعني عايشة وما فيها ولا خمش. إذا فيها خمش صغير هو بجبينها خمش أو خمشين. يعني كان مقطع مؤثر جدا جدا. يعني أنا من فرحتي صرت أبكي، يعني بهيك موقف عم توقف هيك بموقف وأنت يعني عم تشتغل شغل، يعني الحمد لله رب العالمين أنجزت إنجاز كثير كثير كبير كثير كبير. يعني أول ما شاهدنا الطفلة ودقيناها أنا وفريق الدفاع المدني وصرنا نتقاتل مين بده يشيلها عند الإيطاليا، زميلي وأنا شلتها وبدي نزلها من فوق من الطابق الثالث، وأكثر من واحد يعني كانوا اللي بدهم ياخذوها مني، وما أنا يعني عندي ضبيتها حسبت إنه كمثل بنتي. يعني أنا تأثرت كثير كثير، يعني ما تأثرت إنه من فرحتي، إنه من هالإنجاز اللي أنجزناه أنا وأصدقائي في الدفاع المدني، وأكثر من واحد حاولوا إنه ياخذوا مني البنت، بس أنا ما حاولت إنه ما أعطيها لحدا أبدا أبدا. نزلتها من فوق من الطابق الثالث لتحت ووصلتها للمشفى، وصلتها لعند امها. يعني امها اللي انقذناها اول شيء، رجعنا كمان وصارت تقول لي الامراه انه بدي بناتي بدي بناتي، قلت لها باذن الله تعالى باذن الله رب العالمين ما بيطلعوا غير عايشين، والحمد لله رب العالمين طالعنا التنتين عايشين. اول ما طلعنا بنت 30 يوم وانا وصلت لي اياها لعندها على المشفى، وقت شافتها يعني عند اللي وصلت لها بنتها وشافتها ايه كمان شكرتنا كثير كثير. ورجعوا كمان زملائي صالح اغا وحسن خليل ومشاركه الدفاع المدني يعني كمان يطالعوا البنت الثانيه اللي عمرها 2 و4 اشهر، الحمد لله رب العالمين كمان على قيد الحياه. الحمد لله انا بشكر رب العالمين على هذا العمل وهذا الانجاز اللي انجزناه، الف الحمد والشكر لرب العالمين. شاركت بعمليات انقاذ سابقه، وهل تعرضت شيء للاصابه خلال عملك في الدفاع المدني؟ نعم انا شاركت باكثر من عمل، وفي عمل منهم في سرمين كمان وتصابت فيه، ضليت تقريبا شهر ونص متصاوب، وكمان مره عن طفل حريق كمان تصاوبت أكثر من مرة، الحمد لله رب العالمين والله شافانا الحمد لله.